السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي متابعي قناة صحة طفلك مع دكتور أحمد مهنا. اليومين دول أسئلة دايما بنتسألها في العيادة. بنتسأل ابني على طول بيكح يا دكتور، دايما بيجيله دور الكحة، بيقعد يومين ثلاثة يخف منهم وبعد كده يرجع تاني، يمسكه بالأسبوع والاتنين ما بيخفش منه تقريبا طول الشتاء. إيه أحسن علاج أديهوله؟ عايزة دواء أديه لابني يخلص على الكحة اللي عنده. كل الأسئلة دي هنجاوب عليها في فيديو النهاردة. تابعونا لآخر الفيديو وإن شاء الله هتكونوا عرفتوا كل الردود على الأسئلة الصعبة اللي بتدور في أذهاننا خلال فترة الشتاء عن الكحة. أهلا بيكم. لازم نعرف إن الكحة ليها أسباب كتير، وإن الكحة دي عرض مش مرض. فأنا مش هعالج الكحة، أنا هعالج سبب الكحة، ولما أعالج سبب الكحة هتزول الكحة. أغلبنا كأهل بيبقى دايما اللي تعبنا ومخلينا نروح نكشف ان وجود الكحه نفسه، ويبقى حريصين ان الكحه تختفي، وعشان خاطر تختفي بسرعه لازم اعرف سببها بسرعه. وللكحه انواع واشكال. في انواع مرتبطه بمده الكحه، فممكن كحه تطول تبقى اكتر من 4 اسابيع اسميها كحه مزمنه. كحه اقل من 4 اسابيع بقول عليها كحه حاده. في طفل تاني عنده كحه متكرره. طيب دي بالنسبه للمده. كمان بالنسبه للاشكالها بمعنى اصواتها، انا اسمع صوت الكحه دي اعرف ابني عنده ايه. في كحه طريه فيها بلغم يعني، وفي كحه ناشفه بتبقى في مواعيد معينه، وفي كحه صوتها زي صوت الديك سميها السعال الديكي، وفي كحه زي النباح او بحه الصوت شديده فيها لها صوت اسباب تانية وانواع مختلفه كتير. كل ده كل صوت وكل شكل وكل مده بتعرفنا سبب مختلف من اسباب الكحه. هنعرف كل الأسباب دي مع بعض. هنبدأ بأول سبب معانا وهو أشهرهم وأبسطهم، وهو التهابات الجهاز التنفسي العلوي الفيروسية. يعني إيه ببساطة؟ نزلات البرد. نزلات البرد عادة بتيجي بشوية رشح، شوية احتقان، صداع، تكسير في الجسم خفيف ممكن ما يكونش موجود، ارتفاع في الحرارة بسيط وممكن ما يحصلش كمان، وكحة متقطعة تقعد من 5 ل6 أيام وينتهي الدور على كده. وده أغلب أطفالنا بيمروا بالدور ده مرة أو 2 في الموسم بتاع الشتاء، وطول السنة كمان ممكن يجي لهم لأسباب مختلفة. طيب طبعا ده أغلبه فيروسي، وفي فيروسات معينة هي اللي بتعمله زي الانفلونزا والبرانفلونزا والادينو فيروس وانواع كتير، ويبقى ان شاء الله باذن الله بسيط يعني في اغلب الاحيان. فاطمنا على السبب الاول. ايه تاني سبب؟ تاني سبب هننزل لتحت شويه. احنا كنا في الجزء العلوي هنا في الجهاز التنفسي، ننزل تحت عند الحنجره، الالتهاب الحنجري. الالتهاب الحنجري وده بيجي لنا بكحه مميزه جدا. وكحه الالتهاب الحنجري بتكون كحه معاها كمان صوت مع الشهيق، بنسميها احنا الخناق. والكحه بتبقى زي صوت النباح وبتبقى تخينه شويه. الاهل يجوا الساعه 2 بالليل او 3 بالليل بابنهم فجاه مسكته كحه وصوته بقى تخين وهو بيتكلم، مخضوضين عليه ومش عارفين ايه اللي بيحصل. ده لو حاله بسيطه. اما لو حاله شديده ممكن الاهل يجوا بالطفل لونه ازرق، لان المكان اللي بيلتهب بيبقى قرب منطقه الاحبال الصوتيه في الحنجره، فممكن يسبب اختناق، فعشان كده جه منه اسم الخناق. فعشان كده بيقفل مجرى الهواء، ممكن الطفل يجي لنا ازرق لو هو حاجه شديده. بيجي المستشفى بنديله ببساطه جلسات ادرينالين خفيفه، دي ما ينفعش غير في المستشفى، وكمان بياخد حقن معينه واموره بتبقى كويسه بسرعه لو جينا بدري. لو اتاخرنا زي ما قلنا ممكن الطفل يزرق وحياته تتعرض للضرر. كمان حاجه، احنا لما بنروح الطفل او حتى ممكن الاهل وهم جايين في الطريق يفتحوا شباك العربيه، درجه البخار او الهواء البارد بتقلل شويه من حده الالتهاب وممكن تساعد عليه. كمان حمام البخار ممكن بيساعد على ان يقلل الالتهاب ويساعد على زوال السبب بفتره اسرع. هو عموما الدور ما بيطولش، ممكن يقعد من يوم ليومين. ثالث سبب عندنا هو الالتهاب الشعبي. والالتهاب الشعبي من الحاجات اللي كتير بنشوفها. عاده بيبدا بدور برد بسيط، يزيد بعد كده وينزل، بنقول عليه بينزل على صدره بالبلدي كده، يعني معناها كان شويه رشح وشويه احتقان بسيط مع شويه عطس، زاد وقلبوا بكحه كانت في الاول جافه ثم بعد كده بقت كحه طريه معاها بلغم. والبلغم بتاعها او الافرازات اللي معاها غالبا بتكون افرازات لها لون ابيض او اصفر او اخضر، ممكن يكون معاها حراره او لا حسب لو السبب بكتيري او السبب فيروسي.
ومش بتغيب كتير وبتاخد فتره بسيطه، وان شاء الله لو هي فيروسيه بتزول من غير علاج الا علاج للاعراض فقط. اما لو هي بكتيريه قد تحتاج مضاد حيوي لمده اسبوع او يزيد. رابع سبب معانا هو التهاب الشعيبات الهوائيه. اللي فات كان التهاب الشعب الهوائيه، وده الجزء اعلى من شجره الشعب الهوائيه اللي بتاعتنا اللي بتوصل الهواء لداخل الرئه. عندنا بقى الفروع الصغيره خالص من الشجره اسمها الشعيبات الهوائيه، ودي في الاطفال من 6 شهور لسن سنتين بيجي لهم التهابات فيها، لان هي بتبقى ضيقه وبسهوله يحصل فيها التهاب مع وجود عدوى فيروس اسمه الار اس في. العدوى دي بتسبب لنا التهابات تعمل ضيق في التنفس، فيجي الطفل بالشكوى بتاعتنا بتاعت النهارده كحه، ويجي معاها حراره بسيطه او مفيش حراره، ممكن وممكن كمان بيبقى معاها الاشهر تزييق في صدره وصعوبه نفس، تبان لنا انه بيفتح ويقفل مناخيره، شد هواء عشان ياخد اكسجين عشان مش عارف يتنفس. هنا نبص على الضلوع نلاقي العضلات بتدخل لجوه، معدل نفسه عالي جدا، ما هوش عارف يرضع، همدان نتيجه كده ان هو بيرضعش كويس وبسبب النفس العالي. الحمام البول بتاعه بيقل، نبص نلاقي كمان عدد مرات الحفاض تغيير الحفاض قلت. كل دي علامات بس في الفتره العمريه دي من 6 شهور لسنتين مع التهاب الشعيبات الهوائيه. علاجها بالوصف ده في مستشفى، بياخد اكسجين وبياخد محاليل، ولازم ما تاخرش لان الطفل ممكن يحصل له مكروه لا قدر الله. ده كمان كان التهاب الشعيبات الهوائيه. قلنا كده 4 اسباب. السبب الخامس عندنا هو الالتهاب الرئوي. والالتهاب الرئوي بيحصل فين؟ احنا قلنا الشجره عندنا بتاع اللي بتدخل الهواء اهي مقسمه لافرع، وبعد كده افرع اصغر اللي هي الشعيبات الهوائيه، ثم بعد كده اخر جزء اللي هو بيحصل فيه بقى تبادل الاكسجين بتاع جسمنا مع ثاني اكسيد الكربون اللي هو النفس بتاعنا، هو ده يحصل فيه الالتهاب الرئوي. الالتهاب الرئوي بيبقى شيء مش كويس لو حصل، ولازم ناخد بالنا ان احنا ازاي نلقطه بسرعه. الكحه من ضمن علاماته، وكان اهم علاماته كمان هي زياده معدل النفس. تلاقي الطفل بينهج، نفسه عالي، مش قادر يرضع من كتر ما نفسه عالي. لو هو دور بكتيري او فيروسي يفرق، لو فيروسي ممكن ما يبقاش معاه حراره وتلاحظوه بس بالكحه وشويه النفس العالي، لكن لو بكتيري غالبا هيكون معاه حراره، وهيكون معاه كمان صعوبه نفس، وهيكون معاه زياده في معدلات التنفس، والطفل هيكون همدان وتعبان. ليها اسباب كتير، بتختلف الاسباب حسب كل فئه عمريه. يعني الاطفال الصغيرين اللي هم اول سنه غير اللي بعد كده من سنه ل3 سنين غير الاكتر من كده. في سبب مشهور وبيجي في سن بدايه دخول المدارس او قبلها، وده لازم نكون عارفينه. هنلاقي طفل بيكح كحه شديده جدا ناشفه، معهوش حراره ومعهوش كمان غالبا صعوبه نفس، ويروح ياخد ادويه الحساسيه وما يتحسنش، وتروح بيه ياخد حقن وما يتحسنش، والدور بسيط جدا وعلاجه دواء شراب، وبيبقى سببه نوع معين من البكتيريا، بس هي بكتيريا مش تقليديه، نوع معين علاجه هو برضه مضاد حيوي معين، مش هنقدر نقول اسامي عشان خاطر احنا مش ما ينفعش ندي علاج من غير كشف، لكن على الاقل نعرف ان في العمر اللي قبل الدراسه بيكون السنين اللي قبل الدراسه بيكون عندنا اسباب للالتهاب الرئوي، مش ضروري تكون معاها صعوبه نفس، ومش بالضروره كمان يكون معاها حراره، بيكون بس كحه. تمام، قلنا كده الالتهاب الرئوي، خلصنا كده 5 اسباب. نيجي للشكوى الكبيره اللي اغلب الاهل بيعانوا منها في المواسم زي الصيف زي الربيع وزي الشتاء. ايه هي؟ حساسيه الصدر، واللي اغلبنا بيودي الكحه في اتجاهها. يعني ايه حساسيه صدر؟ حساسيه الصدر التهاب مزمن بيبقى موجود في مجرى الهواء بتاعتنا بتاعنا كله. طيب الكحه بتاعته ايه وصفها؟ الكحه بتاعته ليها علامات معينه، لو لقيتها موجوده اشك ان ابني دي حساسيه صدر، وغالبا هيستجيب على العلاج اللي هنقوله دلوقتي. اول حاجه نعرفها هي في حساسيه الصدر هي ان كحه حساسيه الصدر كحه جافه، كحه ليليه غالبا، ما تخليش الطفل ينام، بتبقى صعبه جدا، ممكن تمنع نشاطه وتمنع نومه وتمنع اكله، تصحيه من النوم. كمان بنسال بنلاقي ان الطفل ده غالبا بتتكرر عنه الكحه دي بقالها مواسم، بقاله في الربيع وفي الشتاء بقاله سنه او 2 بنفس المعاناه. الام تيجي تقول يا دكتور بيجي له نفس الدور كل سنه في نفس الوقت،
تمام. وممكن كمان في امهات تانية يبقى عندها خبره اعلى وتبقى عارفه وبيبقى بياخد جلسات ويتحسن عليها، بس مش عارفه ان دي حساسيه. كمان بيبقى معاها تاريخ عائلي للطفل نفسه او لحد من عيلته عنده حساسيه صدر او حساسيه جلد او حساسيه انف. الثلاثه دولت متلازمين، فممكن نلاقيهم في حد من العيله لو سالنا. كمان ده الاهم، تستريح كويس جدا جدا على جلسات البخار اللي هي الفنتولين، وده مهم نعرفه عشان احنا نعرف في العلاج بعد كده. طيب علاجها ايه؟ العلاج 3 حاجات. اول حاجه، الحساسيه دايما لها مسببات او محفزات فلازم اتجنبها. ايه اشهر محفزات الحساسيه عندنا؟ ان الطفل يتعرض لدرجه حراره منخفضه فجاه، او يجيله دور برد. ممكن في اطفال يجيله دور برد يدخل بعد كده في صدره زيق ويقفل ويبقى محتاج جلسات ويحسس. طيب اتجنب على قد ما اقدر ان انا ما اطلعش بيه فجاه في درجات حراره منخفضه. اتجنب ايه كمان؟ الغبار والاتربه. في اطفال مع فصل الربيع مع الغبار والاتربه اللي بيبقى منتشر بيزيد عندها نسب تعرضها لنوبات الحساسيه الشديده. طيب وايه كمان؟ في البيت لو قللنا السجاد قدر المستطاع، لان الغبار اللي بيبقى ماسك في السجاد واللي مهما نظفنا مش هيطلع بيسبب حساسيه للاطفال. كمان لو عندي حيوانات اليفه في البيت، الحيوانات الاليفه دي الفرو بتاعها والروث بتاعها وفضلاتها ممكن تسبب حساسيه للاطفال كتير جدا. كمان الغبار اللي في البيت اللي احنا بنشوفه في الهواء لما ندقق في ضوء الشمس ده بينزل على الهدوم بتاعتنا، الملايات وعلى المخدات. يبقى لازم اغير دايما الفرش بتاعي، وكمان يستحسن ان انا اغطيه بحاجه مضاده لكده ما تخليش يمسك فيه الاتربه عشان نظافته تبقى اسهل. وكل فترات ابدل واغير المخدات، لان المخدات دي بتخزن تراب. لما بسيبها فترات طويله بالسنين بتخزن تراب، بتبقى مصدر للحساسيه وابني يحسس وانا مش عارفه بيحسس ليه. كمان في اطفال بتحسس ويبدا عندها الدور من البرفان، فما مرشش روايح كتير لو عرفت ان ابني بيتعب منها. كمان الدخان، لو جوزي بيدخن، بابا الطفل بيدخن، ما ينفعش يبقى بيدخن، ولو بيدخن بره ومقتنع ان هو كده مش هيتسبب في ان الحساسيه تزيد، لبسه بيدخن معاه هيدخل باللبس فيه روايح الدخان اللي هتسبب للطفل نفس المشكله. فما فيش داعي لكده. كده تجنبنا الاسباب. طيب كده عرفنا الاسباب وعرفنا نتجنبها ازاي. طب بعد ما عرفنا الاسباب والمحفزات وعرفنا نتجنبها ازاي، باقي العلاج. العلاج بتاعنا للحساسيه هو شقين. الشق الاول علاج لازاله الاعراض. انا الطفل جاي لي بيكح وبيحسس، خلاص المسببات هعرف اعمل ايه فيها، هتجنبها. لكن هو تعبان دلوقتي هعمل له ايه؟ العلاج بتاع حجر الزاويه فيه هو الموسعات الشعب الهوائيه. موسعات الشعب الهوائيه عندنا في منها انواع ممكن نبقى نتكلم عنها في فيديو تاني، لكن اهم حاجه اعرفها في موسعات الشعب الهوائيه ان هي موجوده في 3 صور. موجوده في صوره الادويه الشراب، وفي صوره الادويه لجلسات البخار اللي هي النقط اللي تتحط في جلسات البخار اللي كلنا عارفينها، جهاز النيبولايزر، والثالثه هي البخاخ. في ال3 دول تساليني اقول لك مين افضل، ادي البخاخ او جلسات البخار. طب ليه ما اديش الاشربه؟ لان الجرعه اللي في البخاخ واللي في ادويه واللي في البخار اقل كتير جدا واقل في اثارها الجانبيه كتير جدا من الشراب. لو انت عايز الافضل لطفلك هو ده. انا عارف السائد عندنا شعبيا وثقافيا هو العكس، ومش في مصر بس وفي كل حته، ان البخار طفل هيتعود عليه، لكن ده مش حقيقه، ده مجرد اعتقاد خاطئ. لو طلعنا من الفيديو ده ان احنا عرفنا ان البخار والبخاخات الطفل ما بيتعودش عليها، يبقى الفيديو حقق هدفه. تاني حاجة في العلاج هو علاج تحكمي، واحنا عايزين نسيطر على الحساسية لان احنا مش هنقدر نخليها تختفي. هنعمل ايه؟ ده قلنا التهاب مزمن. هنعمل ايه فيها؟ هنعمل حاجة مهمة، هندي دواء وظيفته ان انا بدل ما بيجيلي 10 ادوار يجيلي 3، وال3 دول بدل ما بيجولي في صورة شديدة يجولي في صورة اضعف، يبقى انا كده سيطرت عليه. ايه حجر الزاوية بالنسبة لنا؟ حجر الزاوية بالنسبة لنا هو ادوية البخاخات اللي تحتوي على مواد منشقات للكورتيزون. طيب حد كورتيزون لابني؟ ايوه ادي كورتيزون لابني، بس اديهوله صح، بجرعه مظبوطه، بفترات مظبوطه، وبمتابعه سليمه، وبرعايه للاثار الجانبيه لتجنب حدوث الاثار الجانبيه. كلنا بندي
كورتيزون كدكاتره وكاهل، وانتوا كل الاهالي واحنا شفنا في عياداتنا بياخدوا مننا الادويه الشراب الكورتيزون وبيدوها، وابنهم بيحسن عليها وبيروحوا يجيبوها من نفسها. لو تعرفي من الفيديو ده ان الادويه الشراب اكثر ضررا 100 مره من 1000 جرعه من الادويه الاستنشاق، هتعرفي قد ايه انت بتضيعي فرصه على ابنك ان هو يعيش حياه اسهل وايسر كتير لما هياخد البخاخ ويمشي بيه ويبقى حياته طبيعيه، مش كل شويه رايحين جايين بيه على الدكاتره عشان خاطر عنده حساسيه صدر. كده اتكلمنا عن حساسيه الصدر كسادس سبب عندنا. سابع سبب عندنا هنطلع تاني لفوق. الطفل الصغير عندنا احتماليه كبيره ليه، خصوصا الرضيع في اول سنه، انه يشرق منك وانت بترضعيه وهو نايم مش مظبوط، نايمناها غلط. ممكن وهو متشال حد بيلعبه بيشيل بيهز فيه كتير، اللبن بسهوله جدا يطلع من فتحه المريء فيشرق فيه ويدخل لنا في التهابات رئويه نتيجه الشرقه اللي بتحصل دي ويجيلنا بيها. فشرقان الطفل شائع جدا في العمر ده. كمان خلل صمام المريء، يحصل ارتجاع. الطفل الطبيعي انه بيطلع من عنده لبن طبيعي كده كده هيطلع من فتحه المريء في الفترات اللي هي اول 6 شهور، لكن وده هيشرق فيه زي ما قلنا لو ما تابعناش الخطوات المظبوطه. نايمناه مستلقي على ظهره ده صح، نايمناه على جنبه ده غلط، هزناه شلتيه غلط وانت بترضعيه، كل الحاجات دي هتتسبب في ان هو يجيله الارتجاع ده يسبب له مشاكل. لكن في ارتجاع مرضي، الارتجاع المرضي اللي بيميزه عن الارتجاع اللي مش مرضي ان بيكون معاه اعراض تانية لمشكله زي مثلا حساسيه الالبان. كمان بيكون معاه غالبا الطفل ما بيزيدش في الوزن، وكحه الارتجاع غالبا بتكون ليليه بالليل اكتر، وبتبقى ساعات عنيفه لدرجه ان الطفل ما يعرفش ينام لانه بيبقى الماده الحامضيه بتدخل عنده في القصبه الهوائيه، بالاضافه لاعراض تانية ممكن نعرف بيها الارتجاع هنبقى نقولها في وقتها، ممكن نعمل لها حلقه مخصوص ان شاء الله. يبقى الارتجاع والشرقه دول سابع وثامن سبب عندنا يعملوا السبب ده. الاطفال لما تكبر شويه بعد كام شهر ونبدا ندخل الاكل، فرصه ان هم يشرقوا كمان بتزيد. ازاي؟ هندي ايه للاطفال في الاكل؟ ممكن نديهم اكل مهروس. طب بس في امهات بتستعجل وتديهم اكل ناشف مدور، او تديهم حاجات زي الجزر كده ياكلوا فيه. ممكن ببساطه يدخل حته منهم عن في الرئه يشرق فيها بسهوله وتمسكه كحه، والكحه دي تكون عنيفه ويزرق. وفي اطفال تانية ممكن يمد ايده هو بعد شويه لما يبدا يزحف ياخد قشره موزه، واطفال قشره لب. وفي اطفال اكتر بتعمل كده كتير، يقعد يكح بالشهر وفي الاخر نكشف مش لاقيين سبب، وياخد موسعات للشعب ما بيتحسنش، ثم نكتشف ان الطفل بيعاني ببساطه من التهاب ناتج عن وجود جسم غريب في داخل الرئه، بيتعمل له مناظير ويحتاج منظار للشعب الهوائيه علشان خاطر يدخل يجيب الجسم الغريب. وحالات كتير لفت شهور لغايه ما اكتشفوا المشكله. وبيبقى الطفل بيعاني بسبب بسيط وسبب تافه ممكن احميه منه، ان انا ابعده عن اشياء اللي ممكن يشرق فيها. فرجاء ناخد بالنا جدا من اطفالنا. كده كمان قلنا السبب السابع والثامن والتاسع اللي هو الجسم الغريب. يبقى السابع كان الارتجاع، الثامن كان الشرقان، والتاسع كان الجسم الغريب. طيب ايه عاشر سبب عندنا؟ اشهر سبب الحمد لله هو قل كتير عن ايام زمان. ايه هو؟ كان السعال الديكي. السعال الديكي قل بسبب الحمد لله ان احنا بناخد في تطعيم شهرين واربعه وسته التطعيم الخاص ضد السعال الديكي. كان بيجي نوبات كحه عنيفه جدا، تبدا الاول بدور رشح بسيط ثم تمسك الطفل كحه عنيفه اخرها العلامه المميزه ليه يكح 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 بشده، ثم الصوت ده بيطلع، الصوت المميز ده بيبقى في اخر الكحه بدفعات مستمره ما بتوقفش الا بعد ما تستهلك الطفل وتستهلك مجهوده. ممكن من شدتها يرجع، من شدتها يعني يحصل له نزيف في عينه، ممكن يحصل له نزيف في المخ من زياده ضغط المخ نتيجه الكحه الشديده. تبقى متعبه جدا، شفناها كانت بتبقى صعبه جدا، حالات قليله لكن بتحصل، فناخد بالنا جدا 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 منها، لان هي مع ندرتها الا ان هي مش كويسه للطفل ومهدده لحياته. ربنا يعافي اولادنا جميعا. كمان عندنا اسباب
قليله، لكن ما نقدرش نقول ان هي الا اذا استبعدنا كل اللي فات، وهي الكحه النفسيه، او ان الطفل يبقى عنده لازمه كحه. لازمه الكحه دي من الاسباب الشهيره جدا للكحه، لكن في سن معين للاطفال، ولازم زي ما قلنا نستبعد الاسباب الاخرى. بتكون كحه اثناء النهار مش اثناء الليل، لما بينام بتختفي، وكمان لو نبهت الطفل ليها بتزيد، ولو شديت انتباهه بعيد عنها وركزته على اي شيء تاني، يعني كلمته في اي حاجه تانيه غيرها، بتختفي. كمان بتبقى صوتها عالي جدا. هي غالبا بتبدا مع دور برد عادي ويبدا يكح، وبعدين يمسكه فترات طويله ما تروحش. هنعرفها ازاي؟ ما نركزش فيها هي لوحدها، نركز في سبب الكحه اللي ممكن يكون اخطر، ثم بعد كده ابقى اقول ان هي لازمه عند الطفل. ما ينفعش من الاول اركن واقول ان هي لازمه عند الطفل، لان انا ممكن اضر طفلي. في علامات خطر لازم ما تقعديش في البيت لو ابنك عنده كحه فيها. من ضمنها انه يكون اصغر من 4 شهور، 2 يكون معاها ارتفاع في درجه الحراره، 3 يكون معاها صعوبه، علامه من علامات صعوبه التنفس. ال3 علامات دول، على الاقل في علامات تانية لكن دول اهم 3 علامات تطلعي بيهم معانا في الفيديو. ان لازم ابنك عنده 3 علامات دول، ابنك مكانه تكشفي عليه فورا. طيب انا ابني في البيت هعمل له ايه؟ في البيت كل اللي نقدر اقوله لك ان السوائل الدافيه، ممكن العسل والليمون ناخد منهم لابننا. العسل ممنوع قبل سنه، تمام؟ بعد كده ممكن ندي عسل، لان السوائل الدافيه كتير نرضعه كتير طبعا عشان ما يدخلش مني في جفاف، وندي العسل والليمون بس. اما الادويه الكحه فاغلبها ممنوعه قبل 6 سنين. ندور على سبب الكحه. الرساله بتاعتنا النهارده هي ان الكحه عرض وليست مرض، بعالج المرض عشان خاطر يزول العرض. اتمنى اكون قلت الاسباب بصوره مفيده وبصوره مبسطه، وان شاء الله ابقى افرد كل موضوع في حلقه نتكلم عنها بالتفصيل ونعمل معاها ايه. شكرا جزيلا. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، وسيب لنا كومنت فيه سؤالك اللي انت عايزه. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.